السلام عليكم البنات، متنساوش j'aime، partager في la chaîne دار داركم، قناة قناتكم، شجعتوا اختكم. وانا رايحة راح ندير لكم لحاف، والله بصح ما نعرف كيفاه تقولوا نتوما، وندير في القش القديم، يجي الشاب، يجي هايل، يجي سخاف، يجي هبال. voilà، عندي زوج بنات عبد الرؤوف نتبع من نرسم على الكادر نتاعي الصير دايرة ونرجع لكم. كاين درتو في هذيك المقبلة، هذيك درتو كيما هذه، من اليوم راني درت هذه ثاني كيف كيف. ونغزير على الغرز نتاعي. الاخر فيه غرس على كذا طاير ساير تاعي، ونروح نجيب الخش نتاعي، الخش القديم جا جديد، من عاد غير الجديد، ونفرش على الحاف تاعي كامل ونرجع لكم. هذا زعما والله غير تاع ونسقم هذا كامل، والزيادة هذاك تاع عبد الرؤوف في الكادر جنب ونزيد نديرهم ثاني القش، يجيبها يجيني عريض، ما يجينيش مش في عريض، يجيني طويل وعريض. voilà، هذا كوبريطة، ونزيد نفرشها على جهة الحوافير. voilà، ونزيد الكوت هذاك نديرهم على جهة الحوافير باه يجيني الوسط نتاعي. قلت لكم شحال خاطر يجيني عريض، ما يجينيش ماشي عريض، يجيني كيفاه يكسي الواحد فيه، يجي مبعوض، يجي مباهي، يجي شاب. voilà، نعرف كيفاه نديرها. هذه هي خدمتي، فيه دراهم فيه العسل، كي واحد يعتب الناس يجيب دراهم يصرف، كي تخرج وحده تلقى باش تصرف، كي تقعد في الدار تحب تشري حاجة تشريها، وحده كي تقعد تحكم يدها واش دير في روحها. voilà، ونجيب ثاني القش هذاك اللي كان نفرشوه من الفوق، ودروك نحي هذاك الحاف تاعي، وتشوف كل واحد دا هذاك البانش تقول له القش تاع جديد نتا هو القش قديم، ما نخسر فيه دراهم ما والو. ونزيد ندير قطعة هذاك لاوط نحيتو مع الكبريطة تاع هذاك. ما عرفت كيفاه ندير. ونمسك اللاوط نتاعي مليح مليح. ونجيب ثاني عبد الرؤوف، عندي سنتيمتر ثاني نديهم ثاني الفوق، ونغرس على الكادر نتاعي كيف كيف الصير طير، ونرجع لكم ونسقي من عبد الرؤوف نتاعي. نكسلو مليح على القدرة نتاعي وعلى القلاوات نتاعي باه ما يجينيش مكمش ولا كيفاه نسقمو. نغرسو ونرجع لكم باذن الله. ولا خلاص راه غرس على الكارو تاعي سير داك نروح نجيب الديكور نتاعي ونبدا الطباشير نتاعي ونبدا ندير الرسمات نتاعي ونبدا نغرس ثاني كيف كيف على جهة الحوافر وعلى كيف نغرس على جهة الحوافر وندخل البرات ولا نخرج البرا ونزير على الغرسة نتاعي باه الحيط نتاعي تجي مطبوع وتجي شابة وتجي هايلة. ونروح نجيب الرشمة نتاعي وندير الرشمة هذاك الرشمة تهبل، هي جات تهبل جات تسخف قد الحفل اللي درت فيه. وانا نجيب الطراشة نتاعي نتبع في الرشمة نتاعي كامل ونرجع لكم. وانا خلاص الرشمة نتاعي نبدا نديرها عليها الطباشير ونتبع كامل الرشمة نتاعي ونرجع لكم. ولا خلاص درت الرشمة نتاعي كامل كيفاه جات تسخف جات تهبل جات هايلة هايلة. ونجيب البرا والخيط نتاعي ونبدا نغرز على وجه الطباشير كامل ونرجع لكم. ولا كيفاه نتبع الغرسة نتاعي ونتبع ونغرس على الغرسة نتاعي ونصير عليها ما يدهرني الخيط نتاعي ما والو. ولا خلاص راهي الرشمة تاعي على الكذا نتاعي خلاص راهي غرست على الحف نتاعي جات تسخف جات تهبل وجات مطبوعة وجات هايلة. ونروح نحي على الكادر الحف نتاعي. ولا خلاص راهي نحيت على الكادر ونروح نغرس على جهة الحوافر ونرجع لكم. ولا خلص الحف نتاعي في الزوج راه يجي يسخف يجي يهبل بصح مولاتها يقول واحد ماشي في القش القديم يجي هايل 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 يجي الشب وهايل وحدك قاعدة عندها ما طامش الحوايج نتاعها ديرهم ماشي في دارها انا درتهم الوحدة. هذه خدمتي. ما تنسانيش في ال j'aime partager في la chaîne داركم قناتكم شجعت اختكم. الى اللقاء.